يمك اربع محللهن الله، انت الهن اختصار. العنكبوت انقذ محمد، انت انقذتي حياتي، انت شو تصيرين من العنكبوت اللي عنده غار؟ انا اسف من زعلك ومن نجي تحضنين واندم بس اغار، انت تنسين الزعل مثل الزغار. يما علمينا الرمز مال القبول، احنا كنا نريد ندعم نطب الكربلاء، انت شو تحطين بالله ويا الدعاء؟ شنها اهل البيت لك يما اصدقاء؟ انت واسطتك قوية وظالة ببالي نقاط، اذا جواها جنة فوقها شحاط. يا هل يعرف بهاي القوانين؟ ام تدوس فوق الجنة وتفوت، وانت تخيل احنا شقد زناقين. يا سلام. علم حيرتني ما تحتاج دكتور، شقد حلوة علاقتها ويا الحسين. انا ام هذيك الخبزة اللي بايد علي وجايبها لبيوت المساكين.